ايه اهلا وسهلا مرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله. اليوم نشرحوا كاع الحياء ونوروكم الاسعار ونوروكم كل خير، كل خير موجود. هاي مرحبا بالجميع، ربي يحفظكم ان شاء الله. كاين هذه، هاي وين عندنا هذه الاكسنت 95 مليون. افتح لي capot، افتح لي capot حميد. هذه 95 مليون، هذه راهي عندنا 2006 la base، ال peinture فيها على برا 95 مليون. حاجة الطريق الله يبارك فيها، vitesse يطيح quatrième، normalement quatrième، quatrième يا يطيح support يا boîte، يا boîte يا support. moteur الله يبارك دور هايل كاع. دقادقها هنا لاباس بهم، ها زينين. فيها touche هاي هنا، هاي هنا داخل هي ما كانش نيمر غازين. سكر شوف، هاي سكر شوف، هاي 2006، هذه 95، هذه 95 مليون. سطحها ما كانش والو مليحة. كاين هذه 115، ذاك روحوا ليه، اصبر راه كل واحدة، كل واحدة وسومت. هي هذه 115 مليون، هذه 115 مليون. السبيقه فيها حويجه على برا، هذه فيها هذا فروه ها هو هنا. اصبر شوف نصوروا الداخل منه، شوف والله يبارك. هذه راها GLS، هذه راها GLS، صندوق هزين. افتح لي capot، افتح capot تاع هذيك. السبيقه فيها على برا، فيها ال هذا وال هذا، باب فروه وال قدام. هذه سطحه ما فيهاش. 2009 هنايا خوتي، هذا البيبان هذو ما فيهمش. هاي فيها نقره تاع فروه هنا. الميكانيك 10 على 10، الميكانيك روعه الله يبارك. هاي هذه راه هنا عندنا ولها طالب 115، اللي مهتم بالامر جي. اللهم صل على الهادي. سكرت شوف هذا نروحوا الله تاعها. هذه راهي عندنا، هاي اللي مهتم بالامر جي. عندنا لوغان 14 هذيك راهم يساوموا فيها جماعة على ما داوهاش. اذا كان اللوغان هذيك 2009 لما داوهاش جماعة ذاك نصوروه. صح عندنا هذه الكليو كلاسيك، هذه فيها محرك موتور ولباطه. يا سي ربح افتح لي capot. العرس هنايا، ها العرس الله يبارك، العرس صاير داير كاع تينا ما فيها والو. سبيقه مخلف فيها raccord في l'aile arrière، هذا l'aile arrière على برا مرشوش. شنو هي رشه هنا ما كان، ها ها كي تشوفها ما كانش، ها ما كانش، ها تتنح جوانات على روحك. ها نح نعطيك garantie على l'accident، l'accident ما فيهاش، فيها ضريبة قدرت عليها اللور جاتها هنايا مالا ما فيهاش. سبيقه مخلف raccord في l'aile arrière هنا، تو جات السيارة منا. هاي فيها قريصه في المالا خيرات. قرعه الغاز 2019 تمشي essence gaz، هذه راح تمشي essence gaz. هذه راهي عندنا هنا. صلاة النبي خاصة joli vert، من بعد نركبوهم لها. هذه راهي basse-clim، فيها الكاروات بالقفله، فيها l'assisté وفيها ال mini chaîne يمشي البوسط كذا، امورها كاع الله يبارك. ها هذه راهي عندنا هنا، اللي مهتم بالامر يجينا. هذا الخريدات اللي عندنا سطحها ما كانش، داخل الصالو تاعها نظيف، المشي طريق مشينا بها ما شاء الله. هذا المحرك تاعها، دقادقها هنا الداخل زينين، هنا والو ما كانش ال touche كاع والو. موتورها زين مقلشين ثاني دايرين ايضا. هاي اللي مهتم بالامر يجيني، هذه 115 مليون وفيها المساعدة. اللي مهتم بالامر نريقلوه في السومه مش مشكل، هذه نريقلوه في السومه. هذه زينة ياسر هايلة خريده تاع زوالي. هاي اللي مهتم بالامر جي. عندنا هذه، كاين هذه انا نخدموا لها في ال câble embrayage، ال câble تاع ال embrayage راه حابس، رانا تقطع لنا الكابل، رانا شرينا لها كابل ونخدموا لها كابل. فيها محرك فاير un quatre فاير، هذا ال un quatre فاير quatre cylindres، moteur boîte تاع فاير. فيها هذا البشع، هاي عيطوا الموله. هذا رانا غلطنا في السومه تاعها المرة اللي فاتت، درناها ب 35. مولاها قال لكم درهم 700 فايت 40، عيطوا الموله ذاك نديروا الرقم تاع مولاها. عندنا هذه 58 مليون فيها moteur un quatre، هذه 50 مليون essence gaz، هذه راها essence gaz صح. نروحوا للكومبيس، الكومبيس هذه البارح عطاونا 20. خير عليكم واش راكم واش راكم. عبد الرزاق عيط لي كومبيس الاخرى، عندنا زوج كومبيس، كاين هذه وكاين واحدة. كاين هذه فيها حزام السطحه وال capot ما فيهمش، في السطحه وال capot ما فيهمش. هاي هذه راه عندنا هنايا ال capot ما فيه سبيقه، فيه النقرات تاع الفروه هذا. هاي moteur un deux فيها touche ليه قدام، هي راهي وين حاجة خفيفة ماهيش ضارة. هاي. عندنا هذه فيها هذا عطاونا 115 وراهي قريب البيعة تاعها، مش بعيده، هذه راها قريب البيعة تاعها. الصندوق العظمة تاعو الله يبارك، فيها محرك un quatre، فيها المحرك un quatre. هذه la toute، هذه كاع فيها صغير. هذه عطاونا، هذه طالبين فيها 160 مليون، هذه 160 مليون. اللي مهتم بالامر يجيني، عير عليكم. هذه 160 مليون البيع تاعها، هاي عائلية نفعيه سياحية هايلة كوكاكولا. اللي مهتم بالامر يجي. السبيقه فيها raccord في اللي من هيه هنا، هذا اللي تشوف فيه من لهنا، فيها نقرات تاع فروه ما هم زارين. هاي هذه راهي عندنا هنا في عين السر وريجي. اللي عيط لنا في ال numéro تاعنا 07 82 33 96 89. مرحبا بكم. صح عبد الرزاق اروح لي. كاينه هذه 2009، واش فيها سبيقه هذه؟ فيها باب وال، وهذا froid، فيها باب، واش من باب؟ باب اللي من هي وال اللي من هي، ولا اللي من هي، وفيها هذا الباب والو، قال لك ال mastic ما كانش فيها هذا وهذا froid. صح عندنا 207 من هي صح، وعندنا Combi، صح Combi ثاني واش من عام؟ 12 وقيله ايه 2014. هاي روح هات لي الرقم الهاتف. البيعة تاعها شحال هذه؟ 130 مليون. 0 07 77 07 77 08 08 04 04 21 21. عنده Combi وعنده هذه فيها base clim، هذه هذه قال لكم la base. اللي مهتم بالامر يجي يديها. suspension كل ما تصرف والو، قال لكم ما تصرف والو. هذه قال لكم 130 مليون البيعة تاعها. هذا راه هنا في عين وسارة ولا جف. اللي مهتم بالامر يجينا. وعندنا الماستر هذاك عطاونا فيه، افتح لي capot عبد الرزاق خويا، افتح الله يفتح عليك. عندنا الماستر هذاك عطاونا 180، هذا راهم عطاونا 180. دحي صبعك الداخلي باه ما يتوساش. صح فيها محرك un quatre، numéro زين قانون الله يبارك، موتور باطا قال لكم نعطيكم garantie عليه، un quatre الله يبارك يمشي هايل. هاي اللي مهتم بالامر يعيط له عليه. هذا راه هنا في عين وسارة واللي جا عنده Combi بيضاء. هذا الخريدات اللي عندنا، واللي يشقى مرحبا به والسلام.